Hella Production. I'm Mr. Patient. Volume 2. هموم العالم أكيد لها حل، لازم DJ Artfire Confessions. اي سلام، اي سياسة، اي تفاهم، قمنا نتيه بين العدو وبين المقاوم. جبناها بدينا واحنا اللي اختارينا، وهسه وطننا طبعا ضاع من ايدينا. ترى هذا اللي دا يصير مو مثل ما تمنينا، تمنينا الحروب تمحي مثل الذنوب، ونخلي الحب ينبع من القلوب. بس شو نسوي للوقت اللي يمشي مقلوب، اللي العراقي صار بيه مثل مجلوب. وين كان العراقي بكل مكان محبوب، بس هسه الضمير بدا شوي شوي يذوب. نبوق نقتل المهم ندرس تشوف، نفكر ما نقول احنا شو وقت راح نتوب. نريد احنا نصير لازم بكل اسلوب، حتى لو على حساب شخص عاش مظلوم. ليش احنا نمشي بعكس السير والراس صار مشوش؟ هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. العراقيين همومهم كثيرة، وظلينا احنا هسه عايشين بحيرة. تسمع عن بركان انفجر في الصين، بس ترى يا ناس هذا هين. تسمع عن انجرافات صارت بماليزيا، بس هذا شيء عادي والنسى. هموم العالم مقدور عليها، وهموم العراقيين تاهت من ايدينا. هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. العراق لحد الآن يصيح عراقي وافتخر، صحيح هو الآن محتصر، بس على الظلم أكيد راح ينتصر. عراقي هذا الوقت صار على العصر، وتحدى يا ناس وحشة القبر. أتكلم يا ناس عن هموم دارت وباقية بقلوبنا، وصدق ما راحت المهموم في هالوقت يعد النجوم. أنا ما أعرف أقول عن همومي الشخصية، ترى همومي صارت بحياتي عادية. أنا حياتي عبارة عن هموم، الزمن اللي بيه أني زمن مشؤوم، صار ما ينحمل من كثر الهموم. أنا محكوم علي وضع محتوم، كرهت حياتي من كثر السموم، مظلوم من السعادة محروم. هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. والعراق يا ناس جبع قهر، والحد الآن يصيح عراقي وافتخر. صحيح هو محتصر، بس على الظلم أكيد راح ينتصر. Hella Production. I'm Mr. Patient. Volume 2. Yeah. هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. هموم العالم أكيد لها حل، لازم نبتدي ما نقطع الأمل. iraqrap.com.